دارت الفرقة الوطنية للشرطة القضائية طلعت اشتباكات بين الشرطة والقوات. كيف نخلقوا المجتمع هكا عندنا كتبت ما كاينش غير المخزن ديال الزهور. أهلا وسهلا. اليوم غادي نتكلموا على واحد القضية قلبت الدنيا الأيام اللي فاتت في الإعلام العالمي وفي مواقع التواصل الاجتماعي، والأمر كيتعلق بالفضيحة ديال رجل الأعمال الأمريكاني سميتو جيفري أبستاين اللي كان انتحر في الحبس في 2019 قبل ما تبدا المحاكمة ديالو بجرائم الاعتداء الجنسي والاتجار في البشر، واللي عاود خرج هذه الفضيحة للوجود من بعد ما كانت تسدات في 2019 بالموت ديال هذا المجرم. هو واحد العدد ديال الوثائق اللي سمحت السلطات القضائية في أمريكان باش تخرج للعلن. هاد الوثائق السرية فيها السميات ديال بزاف الشخصيات اللي معروفين كانوا صحاب ولا شركة ولا ضحايا ديال إبستاين. باش نفهموا هاد القصة مزيان خاص نبداوها من الأول. الاسم ديال جيفري أبستاين تجبد أول مرة في 2005 في واحد التحقيق كانت تفتح في بالم بيتش في ولاية فلوريدا من بعد ما اتهموه بممارسة الجنس مع طفلة في عمرها 14 عام مقابل $200، وتعتقل في 2006 وكان ديك الساعة لاباس عليه ومشهور بزاف وعنده علاقات مع المشاهير والسياسيين والأكاديميين وغيرهم من صفوات المجتمع. في التحقيقات قالت هاد الطفلة أنها تلاقاتها واحد خيتي سميتها غيلين ماكسويل اللي هي الصديقة ديال أبستاين وتعدات عليها جنسيا وداتها قدمتها ليه وهو داها لشي دار وتعدى عليها تماك. من بعد هاد الفضيحة اللي خرجت للعلن تحطات 40 شكاية ضد هاد المجرم كتعلق بفتيات قصيرات تعدى عليهم، وفي 2008 اعترف هاد خينا بالذنب في تهمة جناية تحريض على الدعارة مع قصير وتحكم عليه ب 18 شهر د الحبس، دوز منها 13 شهر وخدا إفراج مشروط وتسجل عليه أنه مرتكب جريمة جنسية. من بعد هاد الإدانة بزاف ديال المشاهير والسياسيين داروا بالناقص من العلاقة مع أبستاين، من بينهم الرؤساء السابقين الأمريكان بيل كلينتون ودونالد ترامب، بعكس ناس اخرين اللي بقاو صحاب معاه وتسناوه يخرج من الحبس. ومع الوقت غير ما زاد طور في العلاقات ديالو مع الأثرياء والمشاهير حتى ل 2019 فين بدات التقارير الصحفية كتكلم على الفضائح الجنسية ديالو، ونشرت صحيفة سميتها ميامي هيرالد سلسلة ديال التحقيقات على جيفري أبستاين والضحايا متاعو والشخصيات النافذة اللي دافعت عليه في 2008 باش ياخذ حكم بسيط مقارنة بفظاعات الجرائم اللي دار، وهو الشيء اللي ادى لاخضاع الصفقة الإقرار بالذنب للتدقيق مرة أخرى في 2019. وفي يوليوز من نفس العام تشد صاحبنا في المطار وهو راجع من فرنسا واتهموه المدعون فيدراليون بالاتجار في البشر والاعتداء الجنسي على العشرات القاصرات في الإقامة نتاعو في مانهاتن نيويورك بالم بيتش وفلوريدا وبلايص اخرين، وترمى في الحبس بين ما تبدا المحاكمة ديالو، إلا أنه ما كمل شهر حتى لقاوه ميت في الحبس وقالوا أنه انتحر، في حين أن جهات أخرى كتقول ربما يكون تقتل. قبل ما نتعمقوا في التفاصيل ديال هذه القضية خاص نعرفوا أولا شكون هو هاد جيفري أبستاين. هاد خينا كان بدا حياته المهنية في مدينة نيويورك معلم الرياضيات في واحد المدرسة، وفاش جراو عليه من هاد المدرسة في 1976 مشى خدم في بنك الاستثمار بير ستيرنز قبل ما يدير الشركة ديالو جي أبستاين وشركائه في 1982. هاد المجرم وعلى حسب ما قالت واحد المجلة أمريكية قدر باش يولي من المليونيرات الكبار في رمشة عين، وكان ساكن في إقامة فخمة وكان كيتبرع بزاف د الفلوس لبزاف د المؤسسات في أمريكان، وعنده عقارات في بالم بيتش وعقارات أخرى في ستانلي ونيو مكسيكو وباريس وقصر واعر في نيويورك قيمته أكثر من $77 مليون، بالإضافة لجزيرة خاصة في جزر فيرجن الأمريكية، إلا أنه لحد الآن حتى شي حد ما عرف المصدر ديال الثروة نتاعو. هاد الشيء اللي قلناه كله حدو 2019، إلا أن اللي حيا هذا الموضوع هاد الأيام هو الوثائق اللي سمحت السلطات القضائية في أمريكان باش يتنشروا، واللي فيهم سميات ديال بزاف د المشاهير والسياسيين اللي كانوا صحاب ولا شركة ولا ضيوف د أبستاين، واللي من بينهم بيل كلينتون وترامب اللي قال لمجلة نيويورك في 2002 أنه تعرف على جيفري أبستاين قبل 15 عام وأنه رجل رائع وتيبغي نساء زوينات بحاله هو، وبزاف من هاد النساء صغارات في العمر، وأن أبستاين كيستمتع بحياته عادي. هاد ترامب مسخوط لأنه من بعد ما شدوا أبستاين في الحبس
قال لهم انا دابز مع هاد خينا قبل 15 عام وما عمري كنت تنحملو. بيل كلينتون حتى هو سميتو جات في هاد الوثائق السريه بزاف المرات ودار بيان اعترف فيه انه بصح سبق ليه استعمل الطائره الخاصه ديال أبستاين، ولكن ما عمرو كان تيعرف بالنشاط الاجرامي اللي تيدير. هاد الوثائق جا فيها كذلك الاسم ديال رئيس الوزراء الاسرائيلي يهود باراك، وكذلك المؤسس شركه مايكروسوفت بيل غيتس اللي حتى هو اعترف في وول ستريت جورنال انه فعلا كان كيتلاقى بأبستاين وانه ندمان على انه عرفه. هذا المجرم كان عنده علاقات حتى مع الامير اندرو ولد الملكه بريطانيا اليزابيث، حيث سبق ليهم تلاقاو في 1999 ولكن ما كانش باين المستوى العلاقه بيناتهم، الا انهم بانوا مره اخرى كيتمشاو في سنترال بارك في 2010، وهو الوقت اللي كان فيه أبستاين ديجا مدان بارتكاب جرائم جنسيه ومدوز عليها الحبس. هاد الاخبار خلات الامير اندرو يخرج يدير مقابله مع البي بي سي باش يوضح انه تلاقى مع أبستاين اول مره من خلال غيلين ماكسويل، وانه بالفعل شحال من مره سكن في العقارات ديالو، الا انه ما عمرو دار شي علاقه مع وحده من الضحايا ديال أبستاين واللي هي فيرجينيا جيوفري اللي كانت تهمات أبستاين والامير اندرو انهم تعداو عليها. الا ان هاد الخرجه ديال الامير اندرو ما كانتش موفقه على اعتبار انه كاينه شهاده ديال المدير نتاع الاقامه د أبستاين في فلوريدا اللي قال انه شاف بزاف ديال المشاهير تيجيو عنده بمن في ذلك الامير اندرو والزوجه ديالو السابقه سارة فيرغسون، وان اندرو دوز معهم اسابيع كثيره وكان تيبات في غرفه الضيوف الرئيسيه وكل نهار تيدخلوا ليه المدلكات، والمدلكات طبعا بنات قاصرات لممارسه الجنس. هاد الشاهد قال كذلك بان حتى روبرت كينيدي جونيور كان تيجي للدار ديال أبستاين مره الا انه ما تيبانش في الوثائق على انه متهم بشي اعتداءات ولا مخالفات. ومن بين الشخصيات كذلك اللي جات سميتها في هاد الوثائق كاين الممثل كيفن سبيسي والساحر ديفيد كوبرفيلد والمغني الراحل مايكل جاكسون. هاد الوثائق فيها كذلك بزاف ديال الاتهامات اللي كتقول بان أبستاين وصاحبته غيلين ماكسويل كانوا تيديروا تجمعات فيها بنات قاصرات وتيعرضوا على اصحابهم والضيوف نتاعهم باش يقصروا بهم ويتعداو عليهم. وعلى سبيل المثال كان أبستاين نظم ومول شي مؤتمر على الجاذبيه في 2006 في الجزيره ديالو، وحضر فيه 21 عالم من بينهم العالم الفيزيائي ستيفن هوكينغ. هذا العالم كان من بين المتهمين بالاعتداء على القاصرات اللي من بينهم فيرجينيا جيوفري اللي تأكدت الادعاءات ديالها من خلال الرشوه اللي حاول يعطي أبستاين للاصدقاء ديالها باش يقولوا انها غير كتكذب. السؤال اللي مهم دابا هو شنو مازال في هاد الوثائق اللي ما تكلمناش عليه. في الحقيقه الموضوع طويل ومتشعب وما يمكنش نحيطوا بكاع التفاصيل ديالو، ولكن لابد باش نهضروا على معلومات اخرى بنفس الاهميه ولا اكثر مقارنه باللي قلناه من البدايه ديال هذا التقرير. من بين المجرمين اللي كانوا مقربين من أبستاين الفرنسي جون لوك برونيل، الوكيل ديال عارضه الازياء اللي انتحر حتى هو في الحبس في باريس في 2022 خلال المحاكمه ديالو بتهم اغتصاب قاصرات، وكانت الضحيه اللي سبق تكلمنا عليها فيرجينيا جيوفري من بين البنات اللي اتهموه بالاعتداء الجنسي. هاد الوثائق كيف قلنا كانت جبدت فيهم حتى السميات ديال كلينتون وترامب من خلال الاستجواب ديال جيوفري اللي تيقول واحد التقرير انها سبق ليها ركبات في طائره هليكوبتر مع كلينتون وسبق ليها تحرشات بترامب، الا ان هاد البنت نكرت هاد الواقعه وما اتهماتش لا كلينتون ولا ترامب بشي حاجه. من ناحيه اخرى بزاف ديال المتابعين لهذا الموضوع غادي يقولوا علاش هذه الفضيحه ارتبطت بجزيره أبستاين. هذه الجزيره اولا سميتها ليل سان جيمس والمساحه نتاعها شي 30 هكتار وفيها عدد من الفيلات وهي جزء من جزر فيرجن الامريكيه في البحر الكاريبي. شراها أبستاين باش يديرها منتجع ويمارس فيها الجرائم ديالو بعيد على عيون السلطات والمحققين والاعلام، وباش يزيد يغطي على الاجرام نتاعو كان تيعطي بزاف ديال التبرعات والرشاوي للمسؤولين المحليين والمدارس في جزر فيرجن، الا انه واخا هكذا كانت السمعه ديالو تماك خايبه وما كانوش الناس تيحترموه لانه كان معروف بالاعتداءات الجنسيه. والمدعيه العامه ديال جزر فيرجن اللي كانت تعينت في 2020 يعني من بعد الانتحار ديال أبستاين رفعت دعوى قضائيه ضد الممتلكات نتاعو والتحكم بتعويض ديال 105 مليون دولار لصالح جزر فيرجن الامريكيه. هذه المدعيه قالت ان الجزيره كانت هي المكان اللي كيتخبع فيه أبستاين باش يدير الجرائم ديالو.
والخلاصة ديال هذا الشيء كامل هو أن هذه الوثائق ما هي إلا جزء من الدعوة القضائية اللي ترفعت ضد أوبستاين وصاحبته غيلين ماكسويل في 2015 من طرف فيرجينيا جيوفري، اللي هي وحدة من عشرات النساء اللي رفعوا دعاوي قضائية ضد أوبستاين لأنه تعدى عليهم في الإقامات نتاعو في فلوريدا ونيويورك وجزر فيرجين الأمريكية ونيو مكسيكو. جيوفري قالت أنها فاش دارت 17 عام في عمرها تم استدراجها باش دير مضيفة في واحد المنتجع صحي في نادي ترامب مارالاغو، وتماك ولات مدلكة لأوبستاين، والتدليك طبعا ما هو إلا قناع الممارسة الدعارة. هاد البنت الضحية قالت أنها تفرض عليها باش تمارس الجنس مع بزاف د الرجال في جزيرة أوبستاين، بمن في ذلك الأمير البريطاني أندرو وحاكم نيو مكسيكو السابق بيل ريتشاردسون والسيناتور الأمريكي جورج ميتشل والملياردير غيلين دوبلين. جيفري أوبستاين انتحر في الحبس في 2019 قبل حتى ما تبدا المحاكمة ديالو. أما صاحبته غيلين ماكسويل تمت الإدانة ديالها في 2021 بالتجار الجنسي بقاصرات لحساب أوبستاين، وتحكم عليها ب20 عام الحبس.